انت دابا في بلاصة غير واضحة، كلشي حداك غير مستقر. ربما كنتي كتحاول تنعس ولكن شي حاجة ما كتخليكش، كتحس بشي نوع من الحيرة، كلشي غريب. وكل مرة كتفيق من النعاس كتحس بشي حاجة غريبة معاك، كأنك ماشي في بلاصتك اصلا. واش فيك شي حاجة ما واضحاش، ولا كانت ديك الكوابيس اللي كنتي كتشوفها مجرد صدف، ولا كنتي كتحاول تفهم شنو هاد الشي، كتحاول تفسر الكوابيس اللي كنتي كتحس بيها. ولكن مع كل لحظة كتكتشف ان الامور ماشي سهلة. لحظة كل مرة كتسكت فيها كتحس بشي حاجة كتقرب منك، كأنك كتسمع شي صوت وكتحاول تبقى فايق، ولكن انت اصلا ما عارفش واش كتكون في الحلم ولا لا. الحقيقة هي انك ماشي بوحدك في هاد المواقف اللي كتحس بالكوابيس ديالك كيفاش كتستعمر عقلك وكتحكم فيه، ولكن في نفس الوقت كتقول لنفسك واش فعلا هادو كوابيس. وشحال من مرة كتكون غارق في الكابوس ديالك كتحاول تهرب، ولكن كل خطوة كتزيد تقربك اكثر للمجهول. كل يوم كل لحظة كتكون فيها كتحس بشي حاجة كتتعلق فيك. مثلا تتخيل انك كتعيش حلم والكوابيس ديالك عاد كدير فيك ضجة، ولكن في نفس الوقت كتكون واعي انك داخل في شي مكان خالي من المعالم، كل شي مبهم، وكل ما حاولت تهرب كانت الكوابيس تتبعك. ولكن السؤال هو واش هاد الكوابيس مجرد خيال؟ الكوابيس ديالك ما بقاتش مجرد ظلام او مخاوف عادية، كانت رسائل وكانت كتحاول توصل ليك. ولكن كيفاش تفهم الرسائل في الحلم؟ ولا كيجيك الاحساس ان كل واحد من هاد الاحلام كانت بداية لشي حاجة اكبر وانت كاع ما قادر تفهم. فكر في هاد الشي، كيفاش كتشوف الكوابيس ديالك؟ واش عندك فكرة على شنو اللي كان يقصد به كل حلم؟ كتحس بوجود شي حد، ولكن الكوابيس ديالك كتخلط عليك الامور وانت كتساءل شنو اللي كيتحكم في هاد الكوابيس. يمكن الجواب هو انه الكوابيس ديالك ماشي صدفة، كانت عندهم علاقة بشي حاجة داخل منك، كل شي مغطي، كانت شي حاجة كتخليك تكتشف الابعاد ديالك ولكن ما كنتيش قادر تحللها. الكوابيس ديالك كانت كتهزك بعيد على الواقع وتبقى فاكرهم في بالك. مع كل لحظة كنتي كتعيش فيها كتلقى نفسك كتواجه واحد العالم آخر، ولكن هاد العالم كان يشبه الكابوس ديالك في كل شيء. وفي لحظة فجأة كنتي كتحس بشي حاجة غريبة، صوت كيدوي وكأن ديك الكلمات جاية من عالم آخر. إلا ما كنتيش غادي تعرف الحقيقة دابا غادي تبقى محاصرة في الكابوس ديالك، كتشعر بأنك في نقطة فارقة. واش غادي تحاول تهرب من الحقيقة ولا غادي تواجه الظلام اللي فيك؟ أما الأسئلة اللي بقات في بالك في يوم من الأيام يمكن تلقى الإجابة عليها، ولكن هل أنت جاهز لتكتشف الحقيقة اللي كنتي كتحاول تهرب منها؟ واش غادي تقدر تواجه الكابوس؟ الكوابيس ديالك كانت بداية لغز كبير، وكل يوم كتكون فيه كتحس أنهم كيقربوا لك أكثر وأكثر. واش غادي تقدر تكتشف المعنى وراء هاد الأحلام؟ كيفاش غادي تتعامل مع الظلام ديالك وتواجهه؟ هاد اللحظة هي النقطة التحول، ولكن واش انت مستعد للجواب اللي غادي يغير كل شيء؟ حان الوقت لكي تكتشف شنو الواقع ديالك. كل شيء اللي عشته كان مجرد مرحلة في الحلم.